الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل الصحابة بالتحقيق، إمامنا بالحق أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصواب العادل بالكتاب والشهيد في المحراب، إمامنا بالحق عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى أكمل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين تلاوة القرآن، إمامنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه، وعلى السيدين السندين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى السيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي صلى الله عليه وسلم، زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن، وعلى أهل بيته المطهرة، خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهن، والباقين من العشرة المبشرة، وعلى كل الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تعادلوا عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.